خلال الحلقة الأخيرة من البرنامج الترفيهي رشيد شو، تطرق الزميل رشيد العلالي منشط البرنامج إلى الممرضين وبالخصوص العنصر النسوي منهم، ما أثار ردود فعل متباينة سواء من الجسم الصحي أو المسؤولين عنه. ولتوضيح الرؤية ورفع كل لبس سألنا رشيد قبل قليل فكان رده كالتالي. حنا الدور ديالنا كإعلاميين هو أننا ندوزو رسائل من خلال المنتوج الإعلامي ديالنا. في الحلقة اللي فاتت ديال رشيد شو تكلمت في السكيتش ديالي على بعض السلوكات اللي كيديروها البعض في قطاع الصحة، ما هضرتش على الكل. وهنا كنبغي نشير لواحد القضية، اللي سمع شي كلمة وحس بأنها أساءت ليه فأنا كنعتذر، كنقول بأن هذا الشيء غير مقصود، وكنقول لكم تحية لجميع الممرضين والممرضات. وكنبغي نقول في الأخير الممرضة اللي هضرت عليها راه الممرضة ديال القراءة، ماشي شي حاجة أخرى.